شربت دواك؟ مش خايف شايف أم العينين الجيرين كل دقنا كل خرجة تلقي صفي كل غزر بتهمة كينهم يقرأ كل شيء على وجهي تستخيل نعرف عليك شيء زي العري ترتاح من هيك رشونا ويبدأ مشكلة جديد كل دموع عبيد كل مرة نحس حاجة من بدني مشيت حاب نخليه شبيك حبلت اللي نحكي أحكينا فيها الفصل قد مغنية نزال تحضر في روح وتحضر في تحضر قديش الحبك قديش الحزن لما تغلب كيف نمشي ناحية راسي باش يطير بالوجع نسيت باش نقولك راسي متعدى نسيت عليك الاخبار تعزعني لما واحدة نسيتني في الوجع اللي في راسي الصغير اللي في كرشي نسيتني في العروسة الكوبي حيرت ما يشعر بالي تفنتو مع أمي بقيت روحي راجع القصر اللي عرفت منه توا 10 سنين هذاك اللي هي مشوه شكيتك خليني مرعوبة حتى سيدي علي ميت وانت حكيتي معاه نمشي سوق شوي
كنت نجم اخلط عليه. انا عالية. عالية؟ وحشتك. حتى انا توحشتك باش. استنينا كويس. قلنا ما عادش تعبش. خلتي حدا. باش ماتي يعني. حاروني. هزوتيه. قليت بيه قليت لابا. جنينة كانت متحمينيش سكين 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 خالة زي دقعد شوي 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 بوت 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 حلو ولا حلو ولا حلو ديجا
عملنا سلامة كيميا وجيبوه من الفوق. حاضر. يا الساق الخروج تحرير حيفا. We'll be right back.
كل هالقرى اللي كانوا موجودين فيها. ما مش قادرين ندخل من الشيك اللي لكن معظمهم اسود مع الاسف اسود الذين غير مدربين واللي ما عندهم انضباطيه وكبر العمل الفدائي و يعني خطوا الجزاء العدد نحن كنا متوجهين للقتال في الأردن يشكل خطر عليه. هذا الموضوع موضوع وليس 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 دكتور حبش أول من أمر اللي هو أبو عمار blatantly with their
وما كانت طفلة ضربة لذلك كانت تدخل في أضيق النظام وأبسط الأمور ما دخلني بشكل واسع وبالتالي קיבלתי אישור להעביר תדרכתי באופן אישי את הנוגל המאה של פנטומים מרמד ומרמד ומרמד יתה כתוס נעלם ונעלם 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 became now fighters, freedom fighters. And next stage, you will see. كثير مترددة لأن هناك كل يوم الرجال في الكتائب كانوا ينصحونه
قارورية. Azul.
واحنا ما تهمناش حد حتى بقى اكتر شويه انت مش تقوم من سنه العصبيه امال ليه هاي ما تحتاجش انا نمشي كده من جاده وانت سيب خير மேனானி வீரமஹாலி மேனானி புனஜோட தெய்வம் மேனானி பத்தாம் மாதத்துக்குனே ஒட்டாம் மாதத்துக்குனே முழுதலாக்கி தருவேன் சத்தியம் காணி மேனானு பெண்களோட சேர்ந்து பானக்கச்சட்டி எடை வச்சு உதவி செய்யும் லெப்டினன்ட் கர்னல் விஜயகாந்த் பட்டிகுளம் டிஸ்ட்ரிக்ட் கமாண்டர் எதிராக ஏற்பட்ட நேரடி மோதலில் வீரச்சா அடைந்தார் பெரிய உபகாரம் dinna to the rock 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 to the r
كأويف مبلي שלמשפחות הם יפגעו כמה שהדבר מצער כמה שהדבר פועל ואני אומר את זה באמת מתוך צער שהיה עלינו לעשות את זה ארבעה שבשם אשרפו לומר חסתי אני פיחד שעוד וקבו מפיק נפסל אני בן מנגע וקבו מנת הרשור השוואחת أخذونا على فندق في باب الخليل شباب احنا جمعنا مع بعضنا وصرنا نتفقد في بعض المدراح وكذا اجت اللجنة القومية بما فيه الدكتور حسين فخر الخلقي فقلت لي رأيك كيف نقضي هالموضوع قال لي يا حازم انا رأيي انه نعطيه اكبر دعاية ممكنة واعطاني بيان وكل هالاشياء خلي السبع جيوش عربية تقوم تحرر فلسطين مني وهذا بعد طرق اكبر خطأ فادح ارتكبناه سنتنا ما كنا ظاهر نفهم عقلية شعبنا عقلية الشعب الفلسطيني فما نسمع الشعب الفلسطيني من اللي حصل بدير ياسين واعتداء واعتداء على الاعراض وعلى الشهادة شفنا إن بدأ يرحل من كل هالقرى اللي كان موجود فيها مش قادرين ندخل من الشيك اللي ناطر شايف هذا البيت قبل نصح في الطرف هذا في منجرة שהתקבלה איתה שלילית. אז זה לא היה יפה, לצערי.
আমি আপনার নাচব We'll be right back.
الحاكم ولا تكرمه.